كيفاش محمد السادس كيعفو على مغتصب الاطفال، كيفاش هذا محمد السادس عنده هذا الحق ديال العفو الملكي. اصلا ما يمكنلوش يكون عنده هذا الحق هذا، هو déjà واخد لينا السلطات كلها، يعني هو اللي كيحكم البلاد ومسيرها وهذا، وكيزيدو حق انه يعفو على من؟ على مجرمين ارتكبوا اجرام ضد الشعب المغربي، يعني ماشي انه مجرمين اجانب، يعني يجيو يغتصبوا الاطفال ديال ولاد بلادنا. هذا غير انساني. هذا الملك ما عندوش ولو شوية ديال الانسانية، ما عندوش. كيفاش انه يسمح لنفسه يعطي عفو المغتصب اطفال؟ ومن غير هذا ماشي اول مرة انه يعطي الحق لراسو باش يعفو عليه. اللي نقولوا راه هذه coïncidence، هذه ماشي coïncidence. عفا على البلجيكي، عفا على الفرنسي. مراكش ردها كاملة هي مدينة ديال البيدوفيليا، لان كيترتكبوا هادشي الاطفال كيتباعوا، وهادشي حنا شفناه يعني وهضرنا عليه شحال من مرة مرارا وتكرارا، يعني حتى les télés françaises ولا hollandaises ولا كاملين شفناهم داروا des reportages وسط المغرب. هذوك اللي كانت عندهم الجرأة، يعني تشوهنا بمعنى الكلمة بجميع القنوات الاجنبية، وهادشي قدام اعين، شفنا افلام قدام اعين السلطات. وشكون اللي عطى الحق لهاد السلطات باش تخلي الاجانب يجيو يختطفوا لينا الاطفال ديالنا من امام، شفناهم من امام المدارس، من جامع الفنا في مراكش. تكلاصينا حنايا.